السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى أنكم تكونوا بصحة جيدة. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا لا لوسون اللي كنا ديجا بدينا آخر مرة في لاكلاس. إن شاء الله هاد لا سيتوياسيون ما غتمنعناش أننا نواصلوا الدراسة ديالنا، بالعكس غنستافدوا من هاد الإمكانيات التكنولوجية اللي كاينة باش نكملوا الدراسة ديالنا، ما كاينش المشكل إن شاء الله. آخر مرة كنا تلاقينا فيها في لاكلاس كنا بدينا واحد ليكزيرسيس، خليتكم نتوما تصاغبوه وما عرفتش واش صاغبتوه ولا لا. انا غادي نعطيكم دابا لا كوريكسيون ديالو. دابور سي لو دوسي اللي سميتو تكست، غتلقاوه في داك لو دوسي ديكزيرسيس اللي عطيكم. سينو راه انا حطيت لكم ان لين باش تيليشارجيو هاد لو دوسي هذا اللي ما عندوش. غادي نبداو بهاد لو دوسي وهاد لو فيشي بي اس دي اللي سميتو star.psd، وغادي نحاولوا خلال هاد ليكزيرسيس اننا نوصلوا لهاد النتيجه هادي. Alors أول حويجة غادي نديرها هي أنني je vais détourer mon image pour supprimer l'arrière-plan. غناخد لهاد الغرض لوتي outil de sélection rapide، هذا كيكون هو ولوتي باكيت ماجيك في نفس البلايصة. إلا كان باكيت ماجيك كتكليكي تبقى بارك واحد شوية وكتلقى لوتي سيليكسيون رابيد أو العكس. كنقاد لو ديامتر ديالي يا إما من هنايا يا إما لوتيليزاسيون ديال دي راكورسي بحال في الماك كنديرو كونترول الت كليك و جو تير vers la droite ou bien vers la gauche، و sur Windows كنديرو الت و كليك دروا، كنبقاو باركين على الت و كنديرو كليك دروا في لا سوري، و كنجرو يا إما على اليمين باش نكبرو يا إما على اليسار باش نصغرو. و إلا طلعت الفوق كنزيد في لا ديورتي، و إلا هبطت يدي لتحت كنقص من لا ديورتي ولا العكس. إلا هبطت لتحت عاد كنزيد في لا ديورتي، ولا طلعت للفوق كنقص من لا ديورتي. Alors je vais cliquer pour sélectionner l'arrière-plan. Voilà. خدا ليا حتى la personne، غندير Alt pour soustraire tout ça. Voilà, je vais réduire un tout petit peu le diamètre ديال l'outil ديالي. Je vais zoomer, contrôle plus وغنزومي، غنقص من الديامتر، غنكليكي بألت، غنكليكي بألت pour soustraire هاد لابارتي ديال لو ني، أوسي هاد لابارتي اللي فيها هنايا، حتى هنايا عندي باقي ان بتي بروبليم. ألوغ ألت وغادي نسوستخي هاد البلايصة، سا مباري بيان. فوالا. ألوغ غادي ندير ان ماسك دو فيزيون على هادشي إيسي، هنايا غنابليكي un masque de fusion. Alors le masque de fusion, parce qu'il détecte une sélection, tout ce qui est sélectionné غادي يخليه affiché, tout ce qui n'est pas sélectionné il va le masquer. هادشي شفناه في لا كلاس، ولكن أذكر يعني البلاصة اللي كانت مسيليكسيونية عندي أنا هي لاغيغ بلون، ألوغ هو لاغيغ بلون خلاه مافيشي، والبلاصة اللي كنت أنا كاع ما درت فيها لا سيليكسيون هي هاد لا بيرسون il l'a masqué. Alors راه il n'a pas supprimé, c'est juste il l'a masqué. لاحظوا معايا في لو ماسك دو فيزيون ديالي راه عندي ان ماسك، هاد لا بارتي بالنوار يعني elle est masquée، la partie blanche ça veut dire elle est affichée، mais l'image ديالي راه باقا intact. bien sûr انا ماشي هادي النتيجة اللي كنت باغي، انا كنت باغي la personne هي اللي تبقى و l'arrière plan هو اللي غيمشي. c'est pas grave, il faut juste inverser le masque de fusion. alors pour inverser le masque de fusion يا إما نستعملو le raccourci contrôle ou la commande I، voilà، يا إما كندير double clic على le masque ديالي، وفي les propriétés de le masque كنلقى l'option inverser. voilà، بحال contrôle I pour inverser، أو لا double clic sur le masque وكدير inverser. très bien. alors reste دابا انني نزومي شي شويه باش نتاكد انني ما خليتش دي زيرور. غادي ندير دوبل كليك على لو ماسك وغادي ندخل لهاد لو موديل اللي سميتو سيليكسيوني اي ماسكي. فوالا لو موديل سيليكسيوني اي ماسكي غيسمح لي انني فيا هاد لوبسيون دافيشاج ا droite انني نختار
la couleur اللي غادي ندير في l'arrière plan. Ici c'est le noir. ديما غنختار لا كولور اللي غتبين ليا كتر الاخطاء اللي عندي. وهنا عندي l'opacité par défaut elle est à 50%. Je vais la ramener à 100%. غتبين ليا بشكل افضل الاخطاء اللي عندي في لا سيليكسيون ديالي. الوغ عندي ديجا فوالا اخطاء هنايا كيبانوا ليا ici au niveau ديال لي شوفو عاوتاني. الوغ هاد البليصه اللي هنايا غناخد ليها لوتي اللي سميتو بانسو، هاد لو تخوازيام. وهذا سي سيميلار سي اكزاكتومون بحال لوتي بانسو اللي عندنا في فوتوشوب العادي. ليدي هنايا هو ان بحال اللي كنخدمو بالبانسو في الماسك دو فيزيون، يعني لو بلون كي افيشي و لو نوار كيعاود يماسكي. ولا هاد الحويجات عندي لو بلوس اي لو موان، لو بلوس اي لو موان. الوغ هنا انا عندي الغرض بموان، جو فو سوبريمي. Je vais zoomer davantage, غنقاد l'épaisseur ديالي وغادي نقص هاد الأخطاء اللي عندي هنا. Je vais effacer. فوالا باقي لي هنايا شي حويجات صغيورين نحيدهم تكيكة هنايا. فوالا وهنايا فوالا. alors pour la suite ديال l'exercice bien sûr ما غاديش نمشي مع هادو زغبة بزغبة. عندنا لوتي لاخر هنايا في هاد لي زوبسيون ديالي، لوتي لو دوزيام outil amélioration des contours. غنكليكي عليه وغادي نجي وغادي ندوز على لي شوفو كوم سا. كنحاول انني ناميليوري هاد لي كونتور، يعني انه هو اوتوماتيكمون لوتي كي ديتيكتي الحويجات كي فون بارتي د لاغيير بلان كي سوبريميهم، وكي ديتيكتي لي شوز اللي هما يفون بارتي ديال لو سوجي ديالي وكيحاول يريكوبيريهم فوالا دون مانيير اوتوماتيك بيان سور. حتى هنايا غادي نحاول كندخلش بزاف بارفوا كيعطي دي زيرور. جو في انولي هادشي اللي درت كيما قلت لكم بارفوا كيكون النتيجه ما زويناش. الوغ غنمشي غير بشويه هنايا. فوالا بارك عليهم. هنا جو كخوا كاينه اون بوتيت ايرور، باقي نقدر ندير الت ونسوبريمي هادشي اللي دار هنايا. الت العكس بحال هنايا، موان هي الت بلوس اي موان. جو في ديزومي. فوالا عندنا دي زوبسيون هنا بور اماليوري هاد لا سيليكسيون ديالنا. باغ اكزومبل لو ليساج غنستعملو مثلا في شي بليصات مثلا اللي كي مونك دو ليساج، يعني كيكون فيهم شي شويه ديال الزعزع. ما عنديش بزاف د الاخطاء ولكن دو فاسون غندير ان بوتي ليساج باش نوريكم الفرق لو افون و لو ابخي. لاحظوا كونترول زد هاكي كانت، كونترول شيفت زد هاكي رجعت، يعني سا ليسي ان تو بتي بو هاد الحويجات اللي عندي انا هنايا. غنقص شويه في لو ليساج باسكو كيبان ليا كتر من القياس. لو كونتور بروغريسيف غادي يعطيني ان بوتي فلو هنا سور لي كونتور. زوين ديما مزيان هاد لو كونتور بروغريسيف في لي زونفيرون ديال 1.5 2 دابيتود في لي ديتوراج بحال هكا. Le contraste, normalement, c'est le contraire de le contour progressif. Alors, bien sûr, ما كنجيش ندير contour progressif ومن موراه contraste حتى كنحتاجو. غادي ندير ان بوتي ديكالاج دو كونتور، ولو ديكالاج دو كونتور غادي يخليه انه ياكل شي شويه، غادي يدخل à l'intérieur ديال لا سيليكسيون ديالي اوريجينال. الوغ غادي ندير ان ديكالاج à gauche وغادي يبان لكم بانه il entre à l'intérieur. لاحظوا كونترول زد قبل، كونترول شيفت زد ابخي، كاين ان ديكالاج فيغ لانتيريور باش كيسوبريمي ليا هادوك داك لو ليزغي بلون اللي كيكون بقى داير ليا على لو سوجي ديالي. الوغ بقى ليا دابا نشوف واش كاينه امكانيه انني نحيد هاد لو بلون اللي بقى لاصق ليا مع لي شوفو. الوغ لا ديرنيير اوبسيون ا تيستي في هاد لو سوجي هذا هي لوبسيون ديكونتاميني لي كولور. هاد ديكونتاميني لي كولور كيعطيها باغ ديفو ا 100%، مي كيبان ليا انها مجهده شي شويه هنايا، غنقص منها نديرها مثلا ا 50% avant après. Voilà, ça essaie de décontaminer، يعني كتحيد داك لا كولور اللي كتبقى لاصقه في لي شوفو من الفوق.